خوب قريتوا على ميسي، قريتوا على ميسي. ميسي لاعب كبير ولاعب اسطورة، ويسجل ويروح ويجيب اجوال يمنى وشمال. هسه انصاب ميسي، ارتاحيتوا؟ زين جاوبوني، ارتاحيتوا؟ اذا ارتاحيتوا يعني قولوا لي. انا ادري بجمهور ريال مدريد مرتاح، بس يعني سواريز موجود، نسيتوه من جاب عليكم هاتريك 3 مباراة 5-1؟ يعني اتمنى ما نسيتوا هذا الشيء. صح ميسي غاب، ميسي اسطورة كبيرة، بس ان شاء الله احنا قادرين يعني بدونه يعني، وننتظر عودته بالمباراة اللي وراها يعني. فالفيردي، شو رأيك؟ يعني تقدرون تسووها بدون ميسي؟ تقدرون تفوزون على الريال بملعبكم انتم بالكامب نو اول مباراة؟ مثل ما قلت لك ايه، احنا نقدر. فزنا هذيك المرة 5-1 بدون ميسي، اظن ما حد نساها بعد، يعني المباراة ما صار لها شهرين. ان شاء الله راح نقدر التعويض. عثمان موجود، سواريز موجود، كوتينيو موجود، والبقية موجودين، وجاي ريال مدريد ان شاء الله. زين، ما رأيك بهاي الصورة التي تم تداولها؟ طبعا يا اشرف بن عياد لا تتفلسف براسي، والكلنا ندري انه برشلونة هي ميسي، وبدون ميسي المباريات راح تكون صعبة علينا. يعني تصدق تحكي يا اشرف بن عياد؟ لا والله، بس يعني استغربت. اي لا، لا تستغرب، لا تستغرب، هذا المفروض يصير. يعني ميسي اهم من برشلونة واهم من المباريات كلها، فهمت؟ كافي ولكم فضحتونا قدام جمهور برشلونة، كافي.